لطيفه تستافدوا من هذا البرنامج. الصديقات ديالي كيستمعوا ليه، هذا انجاز رائع. خبير مغربي كيفهم نمط العيش ديالنا. نعم. بالنسبه لحنا في فرنسا هنا عندنا واحد الموجه ديال الحبوب ديال السيلينيوم. موجه. حيت هي تيقولوا مكمل غذائي، كتعطي نضاره للشباب وكتقلل اصابه السرطان. نعم. واش هذا الشيء بصح؟ وكاين عاوتاني واحد المغازان ولاو تيبيعوا المكسرات البرازيليه، قالك لان البرازيل غنيه بالسيلينيوم. واش هذا الشيء بصح؟ نعم. وبالنسبه لمريض السرطان اذا بديتي تاخذ الاشعه هذه استفد من حبوب السيلينيوم، زعما تبدلوا الشعر والشباب اللوجاء وداك الشيء ملي تيدير الشيميو. وشكرا. شكرا لك يا سيدة جوهرة من فرنسا. الحمد لله. نعم. عليا الحمد لله. وهذا هو احنا هذا هو الخلاص ديالنا. الحمد لله ملي يكونوا مواطنين هكا في خارج الوطن وتبارك الله يتصنتوا لهذا البرنامج ولذلك احنا ما كنساوهمش، يعني دائما نشير الى مواطنينا في الخارج وكاين جاليتنا في المهجر. نعم. حتى من بعض الاشياء تما ماشي غير في الخارج صافي راه يعني هذا. نعم هذه السيدة قالت موجة سيلينيوم. ولذلك أنا فضلت نديروا حلقة على هذا المعدن هذا، لأننا كنعرف بأن هناك موجات ماشي غير موجة، موجات الأوميغا 3 وموجات الحمض الفوليك وموجات السيلينيوم وموجات هذه، وغادي يوليو علينا، غادي يوليو الناس، وربما غادي يكون إفراط. كاين واحد الفطر الهندي، واحد الفطر الهندي مدخلينه دابا المغرب وتيتكلموا عليه والناس كيشريو على انه ماشي حاجه شي معجزه ولا شي، وعليا والفطر الهندي الكثير والكفاير هو اللبن ديال الهند كيتخمر بالخميره، عوض البكتيريا اللبني كيتخمر بالخميره وفيه الكحول وفيه الكحول كيوصل حتى ل 6 درجات جيلوساك ديال الكحول مسكر. فهذا الموجة نعم موجة طبعا، لأن عندهم في الغرب في فرنسا يعني هي الدولة اللي كتهتم بالكوسميتيك كثير خصوص النساء. النساء غير تقول لهم حاجة بأن تجمل الوجه وتفعل كذا أكيد غادي يشتريوها. يعني كاين عندهم كريمات الآن كيسواو تقريبا الراتب الشهري ديال السيدة ولا أكثر من الراتب الشهري الراتب الشهري المغربي. نعم بصح نيت السيلينيوم كيعطي نضاره وكيصايب هذا حنا تكلمنا عليه. ولكن اكثر من ذلك هو ضد الصلع عند الرجال. يعني الرجال عندهم هرمون تستوستيرون، الصلع العادي ماشي الصلع ديال الكيميوثيرابيا، يعني الصلع عند الرجال ملي كيكون السيلينيوم ناقص هذيك التستوستيرون كتأكسد، وهذيك التستوستيرون هي اللي كتسبب تساقط الشعر، لان كاين واحد العلاقه ديال هذا الهرمون هذه مع هذيك البصيلات اللي ديال الشعر تما كتخليها تفقد، عندها تاثير هذا الهرمون على هذه باش تفقد هذاك الشعر كتفقده الى الابد، يعني irreversible ما كيعاودش يرجع واخا مثلا يتناولوا ذاك الاقراص. ما عندوش الصلع عند الرجال، الصلع معروف من قديم الزمان، الصلع معروف، يعني نقص السيلينيوم كيؤدي الى هذا الصلع، وكيؤدي حتى للشيب، حتى لظهور الشيب في واحد يعني وقت مبكر. هذا السيلينيوم انا تعمدت ما نتكلمش على هذا بريزيليان ناتس. احنا عندنا في المكسرات. نعم انا عندي في المعطيات، عندنا عليه ما يمكنش هذا الخبر ما نكونوش عارفينه. اكيد ما نكونوش عارفينه. ما كاين واحد الشهره ديال سبيشال يعني خاص بالبريزيليان ناتس، هذه اللي نوا دي بريزيل، هذا اللوز ديال البريزيل. قال بان فيه السيلينيوم اكثر. لا اللوز نعم ولا نعم بالنسبه لفرنسا، لهذه الاخت اللي كتسول من فرنسا، نعم بصح من الاحسن يشريوا هذا اللوز البريزيلي للقاو. ولكن علاش بالمقارنه مع اللوز الاخر اللي عندهم تما في فرنسا كبير، هذاك لانه مغير وراثيا. والاشياء المغيره وراثيا فقدت التركيب ديالها، ما بقاوش فيها هذه المكونات. اما بالنسبه للوز المغربي، اللوز اللي عندنا في سوس وفي الاطلس في الريف يعني في افورار والفوق في ازيلال، وعندنا في اكنول. هذا اللوز هذا فيه تركيز من السيلينيوم اكثر من اللوز البريزيلي. اللوز البلدي اللي عندنا في المغرب، هذا اللوز البلدي. غير احنا ما عملناش ابحاث وما شهرناش، البريزيليين عملوا بحث وشهروه، احنا ما نشرنا والو على هذه. وما عندناش في المغرب، رغم عندنا مراكز البحث العلمي ديال الينرا هذه ديال وزاره الفلاحه، رغم عندنا مراكز البحث العلمي، ما عندناش الى حد الان جدول ديال التركيب الكيماوي ديال المكونات اللي عندنا في المغرب. والا سولتي على تركيب الشعير في المغرب ما يعطيوش لك، ما عندناش.
دابا الان ما عندناش، حنا ما عارفينش التركيب الكيماوي ديال الشعير في المغرب، ما عارفينوش. وما عارفينش التركيب الكيماوي ديال اللوز المغربي، اللوز المغربي هذا البلدي اللي عندنا. وما عارفينش التركيب الكيماوي ديال الجوز الابيض اللي عندنا في الاطلس، هذا القرقاع اللي كاين في اوكين حتى الازيل، هذا القرقاع خاص بالمغرب. الجوز الابيض هذه فاريتي، هذه واحد الكيموتيب خاص بالمغرب، ما كاينش انديميك، ما كاين غير لا في المغرب. ولا حتى التركيب الكيماوي ديال المسائل اللي عندنا غير عندنا. واش حنا درنا دراسه على الدغموس وعلى العكايه زيكوفيليس؟ واش العكايه اللي عندنا في الصحراء المغربيه، العكايه عندنا ما تكفي للقاره كلها، وهي العكايه اون بلانت انتي ديابيت بعدا، هي نيت هذه وكياكلوها الجمال، كياكلوها الجمال مزيانه هذه رائحه طيبه، هي كتنزل مستوى السكر. نعم هي جيده هذه. وعندنا في المغرب عندنا كميه كبيره يعني ما تباعش كاع، ما كيبيعوهاش الناس في الجنوب، ما كيبيعوهاش. وقف السياره عمر الكوفر ما كتباع. لا نعم العكايه معروفه، العكايه معروفه. هذه من الاشياء اللي هي انديميك، هي كاينه غير في المغرب. هذه الاشياء اللي عندنا غير حنا غير في المغرب، ومع ذلك ما عندناش التكوين ديالها. هذا التركيب هذا مشكل، هذا مشكل. لان عندنا مختبرات، ماشي ما عندناش، عندنا معدات، عندنا الباحثين وعندنا كل شيء، ولكن التأطير ماشي هو المعدات. التأطير هو المؤطر، هذا الأستاذ المؤطر هو اللي عنده أفكار ديالو اللي غادي ينشرها. يعني الآن عندنا تجارب كنجريو فيها على المشكل ديال الداد، لأن عندنا تسممات، وقعنا في المغرب تسممات، أطفال ماتوا بالداد. فالآن عندنا دكتورة الآن كتعمل على هذه القضية ديال الداد، ماشي نعرفوها شنو هو، لا بغينا نعرفوا كيفاش نحبسوا ذاك التسمم. هذا هو البحث العلمي. اما راه دارت بعض الابحاث هنا غير كونستاتاسيون، يعني جا عندنا واحد الطفل للسبيطار ولقينا عنده هذا علينا احنا خصنا نعرفوا هذيك النبته شنو فيها اللي جميل، لان لا يمكن ان تخلق هكذا. الله سبحانه وتعالى جميع الخلق ديالو يصلح لشيء. من جمله المعطيات ان العلك ديالها، العلك اللي كان مضغوه، العلك اللي كان البلدي اللي كان مضغوه ديالها ما كيقتلش، ملي كياكلوها الاطفال كيموتوا. وعلاش كيموتوا؟ لان حلوه، عندها مذاق حلو. لو كان مر الاطفال ما ياكلوهاش، المذاق ديالها احلى من الجزر. سبحان الله. علاش؟ فيها لينولين، فيها سكر الانولين. هذه الابحاث كما قلت، فلا غادا تجرنا على عناصر هذه السيلينيوم. عندنا في المغرب في السمك، وعندنا في الفطر الكمأة هذه الشامبينيون. وعندنا في الزريعات القرعه. بذور القرعيات فيهم ماشي غير السيلينيوم، يجتمع السيلينيوم مع الاوميغا 3. ملي كيجتمعوا هاد الجوج هادو ما كاينش سرطان في الجسم. جيد. لان الاوميغا 3 كيحبس جميع التفاعلات الكيماويه الخبيثه، ولان السيلينيوم كيحفز الجلوتاتيون بيروكسيداز، هي اللي كتحيد ستريس اوكسيداتيف. قناه نصائح وارشادات مجانيه اللي كتحبس، هذه كتحبس السرطان في الخلايا. حاليا السيلينيوم كيزيد في لابوبتوز، المشكل ديال موت الخلايا السرطانيه، يعني كيزيد على مستوى هذه الخليه. الدي ان اي هو السيلينيوم كيمشي للدي ان اي، هذا الحمض الريبونيكليتيك ديال الخلايا، ما يخليش هذاك الدي ان اي يعني يخسر، يعني يتخرب. لان ملي كيتخرب دي ان اي الخلايا كتولي خلايا سرطانيه. والسيلينيوم كيحفظ الخليه، الدي ان اي ديال الخليه من التخريب. فهاد الاشياء اللي تكلمت عليها، يعني من الملتيبل سكليروزيس هذه، واش السيده سالت على الناس اللي فقدوا الشعر بالكيميوثيرابي، يرجع الشعر من وراء الكيميوثيرابي، كيرجع عادي، ما عندناش مشكل عادي. ربما ما كيرجعش بداك الكثره. نعم. يعني واش يتناولوا اقراص ديال السيلينيوم؟ نعم ممكن ياخذ اقراص سيلينيوم، غير يكونوا يعني لا ما كاينش مشكل. الاشياء الطبيعيه ما كاينش مشكل. غير هما عندهم في فرنسا هذه الزوبعه، هي قالت موجات، ولكن كاين واحد الزوبعه ديال هذه المكملات الغذائيه، ولكن ما يثيقوش بكل شيء، ما يثيقوش ب 100%. المهم يبحثوا بانها تكون هذه الاقراص طبيعيه. كنقول هذه المكملات سميناها مكمل، معنى كانك تكمل حاجه ناقصه. لان النظام الغذائي ديال الفاست فود ناقص. ما فيش فيتامين اي بالفرنسيه، ما فيش فيتامين اي بالفرنسيه، ما فيش فيتامين حمض الفوليك ناقص في النظام الغذائي ديال فرنسا، حمض الفوليك ناقص. ما كاينش سيلينيوم، لان واش الناس كياكلوا بذور القرعيات، كياكلوا الترفاس، كياكلوا الاسماك، كياكلوا الفاست فود، الهمبرجر مع الفريز. فهذا الوجبات السريعه، هذا المشكل هذا الان حاليا، حتى ولو كان السيلينيوم خصو يخدم مع الفيتامين اي واي وفيتامين سي ومع اليود، خصو يخدم مع الحديد والنحاس. هذا فهنا يعني الامور داخل يعني تعقدت. ولذلك في الاخير انا اتكلم عن نمط العيش، وان الله سبحانه وتعالى صنف الاغذيه اصناف.
صنف للطاقة. نعم. صنف للطاقة هما البروتين والدهون والسكريات الكربوهيدرات. نعم. هادو للطاقة. نعم. وأن جعل أشياء باش نشطبوا الجسم، كنس الجسم لتنظيف الجسم من الداخل، لرمي الفضلات من الجسم والألياف. الألياف لا تهضم، الألياف غير كتدخل وكتخرج، كتشطب الجسم من الداخل. هذه الألياف ثم الفيتامينات هما الأنزيمات، ثم القضية ديال الأملاح لتنشيط هذه الأنزيمات، لتنشيط الأنزيمات، وكذلك لتنشيط الهرمونات. الله سبحانه وتعالى خلق الهرمونات لضبط الجسم، وهذه الهرمونات هذه عندها كذلك محفزات. ثم في الأخير خلق الله سبحانه وتعالى أشياء تحفظ الجسم من الأمراض. كاين الريجوليتين فاكتورز اللي هما الفيتوستروجينات اللي كيقادوا الهرمونات، وكاين المشكل اللي الانتي اوكسيدانتس، هادو المضادات للاكسده هما اللي كيحفظوا الجسم من الامراض. فالنظام الغربي الان علاش السرطان طلع؟ ماشي غير السرطان، الامراض المناعيه، ويعني حديث ولا حرج، الامراض المناعيه والسرطان علاش طلع؟ لان المضادات للاكسده ما بقاوش في النظام الغذائي. الناس ولاو كياكلوا الفاست فود ما فيهش مضادات للاكسده. ما كاينش مضادات للاكسده. وما فيش الياف خشبيه، يعني كاين كونستيبيشن، يعني الفضلات كيبقاو في الجسم. فانت تاكل اشياء اللي كتعمل اسيدوزيس، الجسم غادي يتخنق. انت تاكل اشياء تخلي في جذور حره، تخلي في غازات مثل الكيتونات ومثل الالدهيدات مثل السيتونات مثل الامونياك، الامونيا على مستوى القولون. ثم ما عندكش الاشياء اللي كتخرجها اللي هي الالياف. اذا غادي يكونوا ما عندكش المضادات الاكسده اللي كيحفظوا الجسم، ما عندكش الضوابط ديال الهرمونات تبع الجسم في جميع الامراض. اكيد جميع الامراض. اكيد. اذا دكتور لو سمحتي غنحروا مكالمه. الو السلام عليكم. السلام عليكم. الاسم الكريم؟ معك لاله خديجه من الرباط. اهلا خديجه من مدينه الرباط، تفضلي. بارك الله فيك لاله. اولا لاله كنشكرك لاله لطيفه بزاف على هذا البرنامج القيم. شكرا. وكنشكروا الدكتور ديالنا عزيز، وكنقولوا ليه الله ينور لك حياتك على هذه المعلومات اللي كتنورنا به واللي بديتي لينا نمط العيش ديالنا. بارك الله فيك. وبغيت الله يخليك، ومادام ان يعني الموضوع ديالكم هو السيلينيوم. نعم. الله يخليك، بغيت نتاكد واحد المعلومه، بحكم انني كنعاني من واحد دي نودول في ليسان ديالي، وعندي لي زوفير ميكروبوليكيستيك. وسمعت واحد المعلومه ان هذا السيلينيوم، يعني الواحد الا كثر من المواد اللي فيهم السيلينيوم كيدي ان يعني كيذوب هاد لي نودول، كيذوب هاد التكيسات. يعني بغيت نتاكد من هذه المعلومه، الله يجازيك بخير، واش صحيحه ولا غلطه. وانا دابا ما تناكلش المواد الحيوانيه، لا اللحم والدجاج، يعني الحوت اللي تناكل مره. واش يعني هذا السيلينيوم واش كيكون في الاغذيه الاخرى من غير اللحوم وهذا، يعني ياك ماشي غادي يكون عندي النقص ديالو؟ نعم جيد، خير ان شاء الله. يعني كاين مواد كثيره فيها السيلينيوم، وفي الحاله ديالك انت الا بغيتي كاع تاخذيه على شكل اقراص من الصيدليات ممكن، غير الطبيب خصو يوريك شحال، ما تعدايش واحد القرص ولا نص في اليوم، ويعني ماشي كل يوم تاخذيه، كل يومين. كنظن ما كاينش مشكل. انما المغرب عندنا حنا السيلينيوم، عندنا السمك، عندنا الترفس، عندنا الزريعه ديال القرعيات، بذور القرعيات، زريعه القرعه هي غنيه بماده السيلينيوم. وعندنا اللوز البلدي ماشي المستورد، عندنا اللوز البلدي وعندنا القرقه، عندنا يعني الخضر فيها واحد الاثر، عندنا حتى الحبوب، الشعير مثلا، الشعير فيه سيلينيوم اكثر من القمح، الشعير فيه سيلينيوم اكثر من القمح. يعني ما عندكش مشكل. كناكل الشعير، انا حاليا كناكل الشعير، اما اللوز ما يخص اللوز والقرقاع عندي حساسيه، يعني ما كناكلهمش. ماشي مشكل عليا، هو من جمله يعني اللائحه طويله، تخيري اللي بغيتي. واخا ما تاكليش اللوز والقرقاع غادي يبقى عندك الشعير، يبقى عندك السمك، يبقى عندك البيض البلدي، يبقى عندك الدجاج البلدي، يبقى عندك اشياء، حتى البيبي البلدي. نعم. البيبي البلدي فيه اللحم ديالو فيه كميه كبيره ديال السيلينيوم. يعني ما عندكش مشكل مع اللي بحال اللحوم، بحال الدجاج البلدي تاكليه مره في الاسبوع ولا حاجه، ما يضركش، يعني ان شاء الله ما يكونش مشكل. ففي الحاله ديالك انت خاص يكون نظام طبيعي، وخاص الحركه، خاصك تحركي. خاصك تحركي. نعم سيدي، يعني استفدت بزاف من المعلومات اللي كتعطينا، كنحاول نطبقهم. دكتور، كاين هناك ايضا سؤال وردني عبر صفحه الفيسبوك من عفاف ناجي. هو سؤال طبعا ربما انت اكيد اجبت عنه، ما هي مصادر او الاغذيه التي يتوفر عليها معدن السيلينيوم، وما فائدته بالنسبه لصحتنا؟ وبارك الله فيكم. يعني انا انقل السؤال كما وردني، طبعا انتم اجبتم وافدتم في هذا السؤال. وهذا السيلينيوم، النقص ديال السيلينيوم نقص في السيلينيوم الا كان نقص حاد. نعم. كان نقص حاد، يعني الشخص ما كياكلش كاع نهائيا. السيلينيوم كتكون مشكل حتى ديال حب الشباب، هذا اللاكني.
كتكون طبعا أكني عند هذه الأطفال، من الأعراض وكيكون ديال لازم النقص كيكون حتى الربو. السليم. نعم. يعني الربو، نعم، من جملة نعم النقص الحاد ديال السيلينيوم يسبب ربو. لأن هنا هذه كما قلت يعني، وكما أقول دائما، فهذه الأشياء هذه يعني ولات نحن ننظر إليها بمنظور آخر، ونقاش هذه المسائل هذه. لا دكتور طبعا لأن كاين فرق كي ما تعرف بين السبب الإنسان شوية كيرتاح. أكيد، على الأقل تكون فكرة، الشخص عنده فكرة. نعم هذا هو اللي كتكون عندك الفكرة طبعا. وقت اللي دكتور يعني جزاكم الله خيرا بغيتي تطبقها راه غادي تطبقها. تنوير الرأي العام. نعم. وهذا احنا كنشوفوا الناس كيفاش كيتعاملوا مع الأمراض ديالهم. كاين فرق ما بين تشخيص المرض وما بين العلاج. نعم. وكاين اللي باقي ما عارفش شنو الفرق ما بين التشخيص والعلاج. كاين شخص كيتكلم معاه تيقول لك انا درت ليكوغرافي وسكانر. درتي ليكوغرافي وسكانر غير التشخيص. نعم. انا بغيت نعالج، الطبيب قال لي نعم، ولكن رجع بعد انت شوف المرض منين جاك. أهلا بكم أيها الأحبة في قناتكم الثانية لنصائح وإرشادات مجانية. رجاء لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم جديدنا. أما إذا كنت أو كنت كذلك فشكرا على ثقتكم الدائمة ودعمكم لنا بالإعجاب ونشر المقاطع ليستفيد أكبر عدد ممكن من الناس.